الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الملك كله، ولك الخلق كله، ولك المن كله، ولك الفضل كله، بيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام. اللهم طهر قلبي من النفاق، وألسنتي من الكذب، وعملي من الرياء، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا، وعلما نافعا، وعملا متقبلا، ورزقا واسعا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى